لا، ومن بعد صحاب 82 فاني كلا 82، فكرتني في 82. باب باب. عباك شنو عيطوا لهم انا؟ حنا بكري. فهمت؟ شغل حنا بكري، يقول لك حنا بكري كان الاحترام بيناتنا. نعم، ما حنا محسوب بكري حنا ما كانش احترام دوك. ما كاش. Donc نحكي لك، حنا بكري كان الشيخ كيعيط علينا نوقفوا هكذايا ونطيعوه. حنا بكري كان الاحترام والتقدير. دوك تشوف هاد التصويره، مانيش عارف احترام التقدير وين كان. فهمني. وري لي التصويره هذه. وراي. وريها لي. صح. صح. لا لا، هي تقليعه شابه تاع بلون. لا لا، الاخضر. ما عندناش نهضروا عليها. قولي والو. لا، تقليعه شابه. شوف، شوف. Bon، نعطيكم انا النظرة تاعي في الاحترام والتقدير. Bon، احترام جمال، tu والتقدير. connais؟ Attention، tu connais؟ Non، pas بلومي، ça بلومي ça. C'est c'est بلومي هذا. C'était pour ندخلك le doute برك، هذا ما كان. ندخلك le doute برك. قلت لك الاحترام عندي انا، الاحترام سفيان هو زعما يبدا من تحت ويطلع. الاحترام في هذاك الوقت كاك لابس سروال اك احترام وتقدير. احترام. تطلع تلبس برميده راح الاحترام يبقى التقدير. هما هم لابسين لهنا، نحاو كي الاحترام وكي التقدير. بكري تو ما حضرتوا. لا، sérieux sérieux sérieux، دوك يزحفوا. اي، دوك نزيدوش نخدموا sérieux. كاش. Sérieux. تسمى كيما من لا كاش. خلاص. La mode بصح هذاك الوقت يا خو، la mode. حسنا، نحكي لك. عبا كيف تشوف ماتش هذاك الوقت، زعما حين ماتش صاحبي يقول لك ما شفت الماتش، طالع نشوف ماتش، باك يشوف الشيخ وعجوز غلق الباب وما زيدش لل son باش تشوفهم هكا، تشوفهم هذا يطاكلي. هضر معايا يقول لي هذا يطاكلي، هاي طاكلي تاع طاكلي صح ولا دير هذاك اللي يشوف موتا دير هكا بولتا. لا لا، قتلونا بحنا بكري شيخ، وحنا بكري يا خويا. دوك نقول لك حنا بكري واش كان كاين بكري؟ كان كاين تلفزيون واحده. ايوا بك خدش واحد البكري منا ما حبوش كاع يضحك. قولي على جيتك بدا. بكري كبيرة. قولي على جيتك بدا. مخرج هذيك اللي غير على السوق انا en direct، روح برك. شوف. يضحكوا على البكري كان تلفزيون واحد جماعة. صح. Une seule télévision. بكري كان تليفون واحد. Un seul téléphone. فهمت؟ شو احنا ما عندناش différence، téléphone téléphone شيخ، ما نعقدوش الناس شيخ. تليفون بكري كان كاين journal واحد نسيم. صحيت. كاينه، مانيش نكذب. Un seul journal. بكري كان Un seul كاين journal. حزب واحد. ما تكترش ما تكترش، خلينا ندخلوا للدار. هذه هي بالون. Donc نحكي لك بكري سفيان، بكري يا ال gardien كان عنده pouvoir شغل ministre دوكا باش نتفاهموا. يا دوك نقول خويا، لا دوك نقول لك هكا رميت له بالون صح. Bon، هو هذيك التشبيك على بالك باش يتشبك بكري. عندك واحد نص ساعة. انا من هذه كابتن ماجد دا وليدي تاع يطولوا. عباك يطلع في السما في غرضو باك كاين اللي ما يشفاوش. ومن بعد كيفاه كي يحكم البالون شيخ. تشيك يا. دوك نحكي لك على واحد راك تعرفه، ابو عبد الله ولا بن عبد الله. بن عبد الله كان بن عبد gardien الله. بكره، شفالو سمير؟ تاع بالعباس. عنده هذيك عباك في يديه كيفاش بالون صوت؟ يرمي هكا ومن بعد دير هذيك يرميها. لا لا، باش يبينونا باللي forts، هما forts. فهمت؟ قلت لك pouvoir كبير. ومن بعد كي يشد البالون ال gardien. Gardien. انت كي تشد بالون دوكا بالك c'est bon، ترميه تعطي اصحابك. الناس تروح تماركي عندها شغل، كل واحد واش عنده. ها راهو même pas 10 secondes. Même pas bon، سطح ماركي ونقعدوا. وبكري كيفاه؟ 4 ايام. 4 أيام. 4 jours وشدوا شاه، 4 jours وشدوا. ومن بعد غير يرميه تتنفس الفوق تقول ايوا هاي تيري، يعاود يرفدوا شاه. واحد 5 jours. بكري هذه بكري. بكري. بكري واحد 5 jours عندك كلش 9 ايام غير مع ال gardien، تضرب 9 ايام ومن بعد يتيري gardien وروح هضر معاه تقول له ما تيريش les hors-jeu. كان hors-jeu واحد تاع سفيان. بكري. بكري بكري، راني في بكري مازال. L'hors-jeu كان كاين واحد واللي باين، اللي باين ماشي باين والله mais سيفلي باين كون مليح ماشي سيفلي لك. حنا دوكا كاين 800 hors-jeu منا، فهمت؟ كي نهضر لك على بكري دوك هما حبوا، دوك نفهمك انا مش حبوا في 82 اللي ما عاشوش 82. دوكا حنا انا فايده شغل صح كاع المعيشة في 82. دوك حنا انا هكا ما على بالناش شكون احنا، شكون احنا ما على بالناش، المهم انا عايشين. لا لا، كاينه ولا.